بسم الله الرحمن الرحيم. راني فرحان بزاف اللي دينا championnat وخدمنا مع الحمد لله مع الشيخ جوهري بزاف، تقبل ال championnat اللي ديناها، وراني فرحان بزاف بزاف، ونشكر جميع اصدقائي اللي لعبوا كاع في المباراة كيما ونأهلنا للبلاي اوف ان شاء الله ربي ونديرو كبير، وبفضل مجهودات الشيخ التهامي حققنا البطولة بكل جدية واستحقاق، وإن شاء الله في البلاي اوف نقول لك هذا بفضل نجمنا في الأرض تاعنا، إن شاء الله إن شاء الله مبروك عليكم. ندير هذا التتويج المدرب الشيخ تهامي الجواري وبارك لي إن شاء الله. التتويج جاء بفضل اللاعبين، المجهودات التي قاموا بها طول السنة. من بداية العام كان عندنا objectif باش نروحوا la Coupe d'Algérie، ما كتبتش. ان شاء الله نعوضوها في البلاي اوف. فرحانين بالتتويج هذا تاع البطولة تاع الفن les cadets الشباب، وهذه l'équipe عندها 4 سنين ولا هي كل عام تتوج بالبطولة، وعندنا شبان يعني ملاح رانا نتبعوا فيهم صافي 4 ولا 5، كاين un groupe شباب، ان شاء الله العام الجاي يكون خير من السنة. بالمناسبة هذه نشكر كاع المسؤولين اللي هم واقفين على هذو الشبان، من بينهم الرئيس تاع الشبانيه والرئيس بابا. احنا الدعم كبير من طرف المسؤولين، نشكرهم على هذا الدعم. تشوف les gens كي راهم لابسين وكي راهم دايرين، وان شاء الله العام الجاي تكون اكثر من هنا. ان شاء الله مبروك عليكم، شكرا سي. لمولودية وهران ومدرب في اقل من 15 سنة للمولوديه. راكم في طريق التتويج بالبطولة الولائيه، رايك في ذلك شو رايكم؟ Bon، ال championnat هذه الولاية راني مكلاسي premier، راني رابح 7 وداير un nul، و les jeunes تاعي على بالك راني من 93 مع les jeunes، وراه معايا تاني تهامي، تاني هو اللي معايا حاكم تاني les jeunes. تهامي اليوم توج فريق تاعه بالبطوله، رايك في ذلك؟ تهامي c'est-à-dire les joueurs كاع اللي يلعبوا عندي يلعبوا عنده، تسمى اللي يلعبوا عندي انا تهامي يديهم، ورانا نخدموا ورانا غاية كاع، رانا لاباس وراهم متهلين في les jeunes هادو les présidents كيما بابا كيما عبد الغني، عندنا ثاني سكرتير تاعنا بوهانيه، وكاع les secrétaires c'est-à-dire و staff technique وكلشي كاع رانا ندير دور مليح مع les jeunes. سمعنا بلي خرجت لاعبين كبار في البطولة الوطنية المحترفة الأولى. وانا لعبوا عندي pas mal de joueurs 3 سنين، هما يلعبوا عندي، كيلعبوا عندي 3 سنين في عامين. وكنت كيما واسطي، وامان، سراج، عبدو، براجة، هادو كاع لعبوا عندي، وكاين شي واحد راهم يلعبوا في فرنسا ثاني، واحد يلعب في نيس لعب عندي 4 سنين يسموه بالرحمة. Pas mal de joueurs راهم يلعبوا في الخارج. راه عندكم دعم هذا الموسم من طرف الإدارة فئة صغرى؟ واه، راهم متهلين فينا، راهم يجيبوا لنا الماكلة، عطاونا كاع l'équipement باش نترينو، c'est-à-dire زعما الله يكثر خيرهم، كيما بابا احمد الله يكثر خيره، وثاني le président des jeunes، و sans oublier ثاني خو بابا تاج ثاني الله يكثر خيره، c'est-à-dire زعما راهم قايمين بالصغار، ورانا حنا ثاني رانا فرحوا بهم، رانا خطره خطره نجبدوا زوج ثلاثة مستقبل. شكرا، كل التوفيق لك مهدي. الله يحفظك.